شو قلتي؟ أمرك ابن عمي. لا لا ما سمعت، علي صوتك، شو قلتي؟ عبول أمرك ابن عمي. ابن عمك وشو؟ ابن عمي وكسار راسي. وكلمتي شو؟ أوامر يا سيدي الكل. وكلمتك؟ مثل قلتها. ايوه انت هلا عيني عم تحكي مع امك شيء؟ لا ايوه شو اتصل فيها؟ ناطرة لتعطيني الاذن ابن عمي. اي والله الليل ما بنامه اذا كسرت كلمتك. عم تجي لعنا امك شيء؟ لا ايوه معقول خليها تجي من دون اذنك؟ اعوذ بالله. ايوه هيك بدي اياكي. هلا انقلعي من خلقتي، بدي احكي مع امي. بدك تحكي مع امك؟ ليش في مشكلة؟ سلم علي امانة وخليها تزورنا. مو شغلك، روحي اعملي hot chocolate. بتأمر امر سيد الكل، الله لا يحرمني منك تاج راسي. يلا دربلي من هون وروحي ساوي لي فحمتين على السريع، يلا. حاضر ابن عمي. بسرعة انقلعي من خلقتي. حاضر تاج راسي.